السلام عليكم. هذه ليبيزود نيميرو 3. في لي دوز ايبيزود الاولين شرحنا لانتيغي بوست كونتي. دابا لو كات الثاني هو لانتيغي بري كونتي. Les intérêts précomptés sont servis à la souscription et représentent l'actualisation des intérêts à l'échéance. يعني les intérêts précomptés شنو هما؟ ملي كيدير شي كليون واحد البلاسمون ديال واحد لاسوم وكيحدد مع لا بنك لا دات ديال ليشيونس، يعني لا دات اللي غياخد فيها لا سوم ديالو بلوس لي زانتيغي اللي غيربح. فهمتي؟ كياخد لي زانتيغي في لا دات ديشيونس. مي في لانتيغي بريكونتي شنو كيقول؟ هادوك لي زانتيغي اللي ياخد داك الكليون في لا دات ديشيونس غياخدهم في لو جور دو سوسكريبسيون، يربي في لو جور دو بلاسمون. يعني في لا دات اللي غيبلوكي فيها الفلوس لا بنك كتكونفيرمي مع لا ديوري دو بلاسمون وكتحسب ليه لي زانتيغي اللي كان غياخد في لا دات ديشيونس كتاكtualiزيهم على لا ديوري دو بلاسمون، يعني في لا دات اللي كيحط فيها فلوس. هادوك لي زانتيغي نيت اشنو هما لي زانتيغي؟ هو لانتيغي كومبوزي، هو الكابيتال فوا لا ديوري فوا لو طو. هذا هو الانتيغي اللي غيربح، هذا هو البرودوي نيت دو بلاسمون اللي غيربح. خاصنا نضربوه في واحد خاصنا اكشواليزيوه، يعني خاصنا نضربوه في 1 بلس اي على بويسونس موان ان. هذا هو الفرق ما بين لانتيغي بريكونتي و لانتيغي بوست كونتي. ليطاب الاولى خاصنا نحسبوا البرودوي بروت دو بلاسمون. برودوي بروت دو بلاسمون هو لانتيغي كيف ما قلت لكم ان اكتواليزيو على لا دات دو بلاسمون، يعني الكابيتال فوا لا دوري فوا لو تو بريكونتي سيغ 1200 الا كان اون فونكسيون دي موا وكانت اون فونكسيون دي زاني نقسمو على 100. هاد لانتيغي اللي كان غياخد في لا دات ديشيونس غياخدو هو في لا دات دو بلاسمون، يعني خصنا نضربوه في 1 بلس اي على بويسونس موان ان، يعني كان اكتواليزيو على لا دوري دو بلاسمون. ليطاب الثانيه خصنا نحسبوا البرودوي نيت دو بلاسمون. برودوي نيت دو بلاسمون هو البرودوي بروت دو بلاسمون موان لا راس موان لا راتوني على سورس. وهذا البرودوي نيت دو بلاسمون راه هو الانتيغي نيت اللي غياخد في لا دات دو بلاسمون. هادشي في لو كا اللي ما كانش عندنا اون افونس. وكيف ما قلت لكم في لي فيديو اللي قبل، ما يمكن الكليون الا مشى حط واحد الكابيتال في واحد لو كونت بلوكي، يعني لو كونت بلوكي سواء افي سواء اتير، ما عندوش الحق ياخد فلوسه حتى ياخد الكابيتال ديالو حتى توصل لا دات ديشيونس. ولكن كاين واحد البوسيبيليتي، الا بغى ياخد فلوسه قبل من لا دات ديشيونس، لا بونك كتقول ليه عندك واحد لا ليميت ديال 80% من الكابيتال هي اللي تقدر تاخد، ما خاصوش يديباسيها بلوس اون بيناليتي، يعني لا بونك كتعطي واحد البيناليتي على عدم احترام لا دات ديشيونس. بون غندوزو دابا في لو كا الا كانت عندنا اون افونس. حنا في هاد لو كا هذا شرحت لكم بصفه عامه في لو كا اللي ما كتكونش واحد لافونس والكليون كيحترم لا ديغي دو بلاسمون. بون غندوزو دابا في لو كا منين كيكون ملي كيطلب الكليون واحد لافونس. هاي سي الكليون دوموند اون افونس دو كابيتال بلاسي افون ليشيونس، لا بانك دون سون كليون اون بيناليتي. هاي كيف ما قلت لكم لا ليميت دو لافونس هي 80% دو كابيتال، يعني هاد الكليون هذا حط فلوسه في لا دات في واحد لا دات ان، يعني في لا دات دو بلاسمون، حددوا معاه لا بونك لا دات دو ليشيونس، يعني ما عندوش الحق ياخد فلوسه حتى توصل لا دات ديشيونس. قبل من لا دات ديشيونس هذاك الكليون كان عنده واحد البيزوان دو فينونسمون، يعني خاصهم فلوس. مشى عند لا بونك قال لهم جي ان بيزوان دو فينونسمون، واش يمكن لي ناخذ الكابيتال ديالي؟ كتقول لي لا بونك نو، ولكن كاين واحد البوسيبيليتي تاخذ 80% من الكابيتال بلس واحد البيناليتي غنحسبوها عليك، خاصك تخلصها، كتعتبر اون شارج عليك. وهذيك لافونس راه ما كتحسبش على لا ديوري كامله، وما كتحسبش على هاد لا ديوري، كتحسب على لا ديوري اللي ما احترمهاش الكليون. بون نحسبوا لانتيغي بروت دو بلاسمون هو
الكابيتال فوا لو تو فوا لا ديوري فوا لا ديوري نضربوها في واحد اكtualiser نضربوها في واحد l'intérêt composé هو 1 plus i à la puissance moins n يعني كان اكtualiser على لا دات دو بلاسمون قلنا البرودوي net de placement ou le produit brut de placement moins la retenue à la source. Le retenue à la source هو le produit brut de placement fois le taux اللي كتحدد معاك لا بنك. par exemple 20%. غنكون حسبنا l'intérêt net de placement في لو كا ملي الكليان كيحترم لا دات ديشيونس كيتعتبر لو برودوي نت دو بلاسمون هو l'intérêt net اللي خاص اللي غياخد في لا دات دو بلاسمون. ولكن الكليون ملي ما كيحترمش لا دات دو بلاسمون la date la date de l'échéance هنا في لو كا l'intérêt net البرودوي نت دو بلاسمون راه ماشي هو l'intérêt net يعني كتكون واحد لا بيناليتي يعني واحد لا شخص خاصو يخلصها عاد هذاك لا سوم اللي غتشيط هذاك هو l'intérêt net اللي غياخد في لا دوري دو بلاسمون في لو كا مي كيطلب واحد لافونس وما كيحترمش لا دوري دو بلاسمون. يعني برودوي نت دو بلاسمون خصنا نقسمو منو لانتيغي بايي سور لافونس. هاد لانتيغي بايي سور لافونس هو لافونس اللي عندنا يعني اللي نفرض 80% من الكابيتال فوا لا دوري اللي ما احترمش ليا هاد لا دوري هادي فوا لانتيغي بريكونتي بلوس لانتيغي دو بيناليتي. يعني وغنحسبو لانتيغي بايي سور لافونس نشدو برودوي نت دو بلاسمون ناقص لانتيغي بايي سور لافونس يعطينا لانتيغي نيت. هاد لانتيغي نيت هو اللي غياخد في لا دات دو بلاسمون. لو طون دو روندمون راه هو l'intérêt net fois 11 الا كانت اون فونكسيون دو موا الا كانت اون فونكسيون دي زاني غنضربو غير في واحد سور لو كابيتال بلاسي فوا لا دوري دو بلاسمون يعني لا دوري كامله هذاك الشيء غنضربو في المية باش يعطينا بورسونتاج. هذا هو لو طون دو روندمون. جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لانتيغي بريكونتي. في لا فيديو اللي جايه غنحط اكزرسيس غنطبق فيه هادشي اللي شرحت. اللي فهم يدير لايك اللي ما فهمش شي حاجه يخلي لي في كومونتير وما تنساوناش بالدعاء ولا مازال ما تابوناش تابونا معنا في لاشين وفي امان الله.